سلام الله عليكم أحبتي الكرام. مرحبا بكم عندنا في قناة حياة ويوميات أم وائل. كما راكم تشوفوا في الصورة جبنا اليوم وصفة سهلة ومعشوقة الجماهير ومليحة في هذا الشتاء وهذا البرد اللي هي السلق بالبطاطا. على بركة الله نبداو بعد بسم الله. عندي ربطة تاع سلق، هنا كنت أنا قطعتها وغسلتها وفورتها. عندي بطاطا قطعتها كدوائر، ثوم رحيتها ولا كما نقولوا تقدري تهرسيها هكا في مهرس تاع زمان تجيك البنه الله الله. راس حار ولي زيبيس، عندنا فلفل اكحل وفلفل عكري مع زيت وملح. في طنجره نحطو شويه زيت باسكو هاد الطبق يحب شويه يكون ليدام بزياده. نحطو ثوم وبلاكي نوصيك اختي انك تخلي الثوم وتروحي باسكو كيما تعرفي ثوم تم يتحرق. نبقاو نخلطو في الثوم تاعنا مع الزيت حتى يبدا يتغير اللون تاعو شويه هكا. بلا ما تنساو البنات انكم تدعموني بلي لايك واشتراك. نخلطو الثوم تاعنا مليح ومن بعد نديرو شويه زيت باش ما نغفلو الماء، عفوا باش ما نغفلوش عليه وما يتحرقناش باسكو كي يتحرق يعطينا ذوق بمراره هكا. نبداو نحطو لي زيبيس تاعنا اللي هما فلفل عكري وفلفل كحل ومغرفه طوماطيش نص برة، ونقليوهم مع بعض. كما تعرفوا طوماطيش كي تقليها تعطيك واحد البنه شحال شابه، نزيد لك بنه الطبق تاعك. نقعدو نقليو كامل هذوك المكونات مليح. نضيفو بطاطا ديالنا ونخلوها تشرب هذيك لاصوص. قلوها كامل مليح، قلبوها بهذه الطريقه. وهنا حبيباتي بعد ما شربت لي لاصوص تاعي شوفوا كيفاش جاتها البطاطا، طلقت شربت هذيك المرقه. نبداو نمرقو بالماء سخون بطبيعه الحال وما نمرقوش بزاف باسكو كما تعرفوا الطبق هذا ما يحبش الماء بزاف، والسلق تاعنا كي نحطوه يعاود يزيد يطلق لنا الماء. نخليو البطاطا ديالنا طيب نص طياب ونرجع لكم ان شاء الله. هنا البنات بعد ما طابت لي البطاطا ديالي دخلها الطياب، نبدا نحط في السلق تاعي من فوق ونخليه تاني يشرب هذيك لاصوص ويطيب كلش مع بعض ويطلق البنه تاعو تان. ونرجع لكم البنات بعد ما يطيب الطبق تاعي. هنا البنات كان الطبق تاعي تاع السلق والبطاطا كان تشرب وطاب، وشوفوا كيفاش جا البنه والارواح شهيتكم بالجنه ان شاء الله. نتمنى انكم تجربوه وتخليوا لي تعاليق شابه، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.